ربما كنت مثل السفينة تلتقط العابرين وتصنع من حسرة الغرباء الذين يمرون كالريح صورة طفل خجول يرتب أحلامه العابرات للقطيف لكل الوجوه اللصيقة بالوجد كل القرى الهاربات من القلق المستفيض أعتق وحي القصيدة في مسرح القافيات. بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله مساءكم بكل خير. مرحبا بكم في وسط العوامية، هذه التحفة المعمارية الجميلة التي تليق بأن نلقي فيها شعرا. فلذة من كبد الشمس إلى القطيف، كم تحوكين من الغيم شراعا وتصوغين من الشمس قلاعا وتلوحين على أسمائنا حلما حرا وترنيما مشاعا. يا ابنة التاريخ ما زلت على ذلك العهد مع الأفق اتساعا. يا قطيف انطلقت من خاطري قاب عينيك الأماني سراعا ومضت نحوك أوتار الشذا تعزف العطر الطليعي ابتداعا. يا لكيتوسة زهت مرآتها بالتفاصيل التي تغري البقاعا وهنا أشتار مرت فارتمى نحوها البحر من الشوق ذراعا. مقلة الود إذا ما اختلجت تنجب الخير من الخير تباعا وإذا دارين فاحت أرجا تنتشي داروش بالنبع اندفاعا. آل عبد القيس أرباب الضحى هم جذور الأرض يأبون اقتلاعا. علمونا أن للأرض هوى علمونا أن للأرض هوى يملأ القلب ولاء والنخاع. علمونا كيف نهوى بلدا في سماء المجد يزداد ارتفاعا. قيمة الأوطان في أنفسنا لا بأرض تشترى حتى تباع. كم خط الندى منذ أن أسرجت من ضلع اليراعة. قدس العشق الذي ربيته بين جنبيك كما النار اندلاعا. هكذا شب اشتعالا مبدعا من حليب الشمس أتممت الرضاعة ونسجت الذات ملء المشتهى مرتدى وجهك زيفا وقناعا. ما أنا إلا قطيفي الهوى أحرث الوقت وأستسقي الشعاع. أنا من نسل المواويل التي تشتهى نبضا وتلتذ استماعا. علمتني الخط أن أبقى على طينة الأولى سجايا وطباعا. أزن الأيام بالحب الذي يحتوي المهجة طبعا لا اصطناعا. سيرتي الذاتية امتدت كما نخلة تفترع الدهر افتراعا. كلما أخفيت سري في الدجى كشف النرجس سري وأذاعا. حاورت عيناي أطياف المدى وتماهيت مع النور اجتماعا. تتجلى فطرتي في فكرتي وأرى الكون صراطا لا صراعا. أتسامى في ثراك المبتغى وأساقيك مدى العمر الطلاعا. وأنا أنت قطيف واحد والمسافات بدت وهما خداعا. بابتساماتك ميلاد فمي وإذا كنت أسا
كنت التياعا أينها بصمة جدي وأبي كيف راحت خارج الوقت ضياعا وكأني حين يهوى وكأني حين يهوي أثر جسد وسط خريف يتداعى خافقي ينزاح من أفلاكه ويدي تذوي إذا قلت وداعا حسب تاريخ انتمائي أنني من هواك العذب سجلت اختراعا. والله الجو يعني يميل للدفء مع الشعر طبعا. يا دمية الطين ملح البحر أرقني في كل صبح له شك يبعثرني هذه الشقوق مسافات مؤجلة في باطن القدم المنهوك تركلني أمشي على فوهات الملح حائرة خطاي في حبة للرب تكتبني أرمي حجارة أحلامي على زبد قد صار يشعل قنديلي ويشعلني أبني خطوط حكايات تعيش بها طحالبي كلما حاولت أنزعني نثرت بعضي على كل يساورني وقلت للريح هذا مرفأ السفن لا ترفعي راية حمراء منتحر قلب الزوايا وصوت الريح يتسعني تمردي كطقوس الماء في تمردي كطقوس الماء في وجع وحاوريني لقتل الصمت في وثني أحتاج أن أنزوي كالطفل في قلق يعيش في بعضي الباقي وينهشني أنا أزحت ضبابا عن مخيلتي حتى أعيش لحلم بات يشبهني أنا بريد على ذكرى ومئذنة وأمنيات كمثل الليل تسرقني لم ابتساماتي الصفراء وارتعشي لم الكيان الذي ما عاد يعرفني هنا امتداد لتاريخ يسير معي وألف زاوية ترسو على شجني لا ترفعي كفك الخضراء وابتهلي كأنك الله في روحي يعانقني أعيش في نصفي المجنون مفرغة قيثارة الريح من لحن يدغدغني لا تسأليني عن التاريخ أجهله وعن تفاصيلك الحمراء تلهبني لا سواحلي رقصة سمراء ما ثملت إلا على فتنة بيضاء تسكنني ألملم الصدف المنبوذ ها نضجت أصابعي وانحنت بالحب تجمعني معي طقوسي وشيء من تمردها ووجه مئذنة زرقاء يلهمني ولي بريد بلا كأس أمزقه وألف وجه بلا شيء يمزقني أمشي بعكازة نحو السراب وبي أسطورتان وشباك يحاصرني في داخلي خربشات ما تماردها ضاع الدخان فمن للضوء يحملني هذا القطار نواميس مسافرة في عتمة قضايا العمر ترمقني وجه لذاكرة تبني معالمها وقبرات لبعض الوهم تدفعني لا شيء من فرح الأمواج قال أبي إلا الذي في امتداد الماء يقذفني صح لسانك هيام الصدى والظلال أحبك حد الردى والزوال كما فيلسوف أحب السؤال على غفلة
من عيون الزمان تعالي على صهوة من خيال وعينيك إني ضعيف القوى ولم أحتمل كل هذا الجمال تثقفت من جسمك العبقري بما زادني من فنون الدلال أرى الجاذبية في سرها إذا قلت لي يا حبيبي تعال فأمسك بالمسك من أصله فكيف الغزال انطوى في الغزال وأنصت للكحل في رهبة يحدثني عن بلوغ المنال هو الحب لم يعرف المستحيل ولم يعترف بحدود المجال فقومي نحارب من أجله فقومي نحارب من أجله فلا حب يبقى سوى بالنضال هو الحب أبعد من نقطة نظن بها ذروة للكمال يطوف بأرواحنا عطره ونفنى ولكنه لا يزال ومهما اغتربنا بأقدارنا فحسبي هيام الصدى والظلال تكثفت حتى اختزلت النساء بذاتك مثل السحاب الثقال وأنت بداية عمر الجديد إذا لاح من مقلتيك الهلال أحاول قولك في خاطري ولكنك امرأة لا تقال أحاول قولك في خاطري ولكنك امرأة لا تقال كانت تعربد في فمي وتذوب وتقول لي عند الغروب نتوب فأجيبها والطوع يبصر في المدى قلبي وقلبك واللظى المكتوب الشوق يصنع للذنوب حكاية فلمن نتوب وللغرام ذنوب أنا أنت ثالثنا واحد وأنت أنا ثورة من غرام موسيقاك تعبث في داخلي فأين ينام بقايا الحمام طفل أناي وخافقي رجل والحب شيء غامض وجل أنا في دمي أنثى تحرضني أهوى وأهوى ثم أشتعل النار خلف النار قد رقصت والماء خلف الماء ينتقل صب المساء فهذه شفتي ثكلى وجرس العشق يشتعل بقول لك هدية لك هذه يا محمد شفتاك زوبعة على جسدي شعري وعمري ضاع بينهما ورديتان حقيقة نطقت ما زلت مشتاقا إلى سمهما جهة سابعة أفرديني بلحظة من قصيد وامنحيني شهية التغريد هيئي لي من مهرجان المرايا رغبة الضوء واسكنيه وريدي لا تصبي علي نار اغتراب فالحكايات لم تشأ بالجديد رف للبعد زورق الحب حتى لا شراع مجدف للبعيد أعبر الحلم للمسافات أنسا ولأقصى نهاية التجديد لحظة بعد لحظة أتهجى لضياع من الخلود الشرود أختم بهذه الأبيات الرباعية لم أغير لهجتي
مذ كنت طفلا، لم أغير لهجتي مذ كنت طفلا، يوم كان النخل لي ينسج ظلا، مذ تجليت بمرآة الصفا حيث أبصرت لوجه الماء شكلا، لم يكن يملأني غير فمي مذ وجدت الجزء في عيني كلا، حسب توقيتي أصلي كلما فرشت لي غيمة الحب مصلى. وهذه الليلة غائمة وجميلة، ومن المتوقع أن أيضا أن ينزل المطر، ولا أدري ماذا تفعلون في الأيام القادمة في الوشاء. شكرا لكم. طبعا نشكر في الختام الأستاذين محمد الحمادي والأستاذ ياسر الغريب يعني على مشاطرتهم اللحظات، والتي كنا نتوقع أن تكون أجمل وأفضل، ولكن ما قصروا، تحملونا يعني تحملوا الوضع ولكن الأجواء مبشرة بخير إن شاء الله. شكرا لك أستاذ محمد، شكرا لك أستاذ ياسر، وإن شاء الله تكون هذه ديوانية ليلية شعرية تنطلق ليليا الساعة تقريبا الساعة 8:00، فيكون أجمل إلى الجميع، يعني أتوقع الوقت بيكون أفضل للأمسيات الشعرية. شكرا للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله.